تليفون تاني. الو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. لو سمحت يا ممكن اسال الدكتور؟ اتفضلي. لو سمحت يا دكتور، انا ابني عنده 4 شهور. ايوه. وطلع له تحت شفته كده يعني بقعتين بيض، واحده قد حبه العدسيه وواحده قد الترمس كده، فهي يعني بيضه. في ناحيه واحده ولا في ناحيتين؟ لا في ناحيه واحده. في ناحيه واحده. على الناحيه الشمال. حاضر. فانا عايزه اعرف، يعني انا خايفه بصراحه من لان هو كان عنده نقص حديد. وده طلع له في الوقت اللي انا كنت بديله العلاج بتاع الحديد. كان عنده نقص حديد؟ الهيموجلوبين بتاعه كان 8، والحمد لله دلوقتي بيبتدي يترفع يعني بقى 10، ويعني بنستمر معاه في العلاج. فانا خايفه الصراحه الوقتين دول هم ما بيزيدوش. حاضر. ثابتين. يا رب ربنا يبارك واعمل ايه؟ ربنا يتبارك فيك. مع الف سلامه. مع السلامه. في علاقه بين ظهور البقع ونقص الحديد؟ لا، هو مفيش علاقه مباشره بين الكلام ده، انما هي طبعا في السن ده بتبقى البقعه بيضاء، بتبقى وحمه بيضاء. الوحمه عامه زياده او نقصان في احد مكونات الجلد. فلو كانت الاوعيه الدمويه ناقصه في الجلد في حته ما بتبان بفتحه عن الجلد، وبنسميها وحمه انيميه، ومنها مش مرتبطه بالحديد كتسميه بس يعني. لو كان في نقص في تكوين اللون بتبقى وحمه بيضاء، ودي اللي هي بنسميها اوقات بهاق خلقي او بهاق خلقي. انا سالتها عشان كده هي في الناحيتين ولا في ناحيه واحده؟ هي غالبا بتبقى في ناحيه واحده. وزي الوحمات اللي بتبقى طفل موجود في فراولايه في ناحيه او حته سمراء او حسنه سمراء، ودي عكس الحسنه السمراء اللي بتطلع في طفل اتولد بدايره كده سوداء وممكن فيها شعر. يبقى هي كل الوحمات عباره عن زياده او نقصان في احد مكونات الجلد. طب دي عشان الوقايه، عشان ما تزيدش دي احنا بنقول لها خلي بالك بهاق ينتشر مثلا او حاجه. لا، بنقول لها خلي بالك بس ان هي دلوقتي ان شاء الله ما تزيدش خالص، رغم انها ممكن بتزيد مع زياده حجم الطفل. يعني اذا كانت بتنتشر او توسع أكثر. هي مش بتنتشر بس هي ممكن توسع بالظبط. يعني هي لو كانت بتمثل 1 على 100 من الوجه مثلا هتفضل 1 على 100 من الوجه، بس لما الوش يكبر يبقى 200 هتبقى 2. طب ممكن تتشال؟ لا، مش بنشيلها ولا بنعالجها، انما بنقول لهم خلي بالكم الاطفال دول بيبقوا عرضه ان هم لو اتلسعوا في الشمس لما بيبقى عندهم 5 6 سنين، او لو قعد اتحرق في الشمس ممكن ننشط اجسام مضاده ضد الخليه الملونه ويطلع له بهاق بقى اللي هو بيبقى باين عادي، البقع بيضاء كتير. طب افضل خلي بالها انها ما تحرقش البيض في الشمس. الشمس ده زي دايما ما بقول قليلها مفيد كثيرها ضار. وفي الاطفال الصغيرين بيحتاجوا شمس طبعا عشان تكون فيتامين د، فبنقول لهم اقعدوا في الشمس عادي بس الطفل ما يتحرقش، بالذات لما يبقى عنده 3 4 سنين وياخدوهم على البلاج وينسوهم والاطفال ترجع جلدها مفقفق، ساعتها بيبقى احتمال ظهور البقعه البيضاء بعد حرق الشمس كتير. وده على فكره دايما بنلاحظه في العيادات بتاعتنا، في اننا بنشوف النشاط بتاع البهاق في اطفال لسه ما كانوش خاصوا ان عندهم بهاق قبل كده، بالذات في شهر اغسطس وسبتمبر بعد العوده من المصيف بالظبط. طب احنا عارفين ان انتوا بتتعاملوا احيانا مع بعض انواع البقع الجلديه بالليزر، هل ده ليه علاج برضه ولا؟ بس لما بتكون وحمه صغيره وبالحجم الصغير ده غالبا مش بنعالجها، بنقول لها تابعيها وخلاص، او انا بقول لهم مثلا كل 6 شهور افضل يعني ده الافضل. انما الليزر في زي ما الليزر بنعالج بيه البهاق العادي. بس طبعا لما يكون محدد، انما طفل او شاب عنده او شابه يعني عندهم بهاق منتشر في الجسم مش منطقي ان انا هقعد اشتغل بالليزر في كل منطقه على حده اللي هتاخد. لكن لو في تشوه في الوش مثلا ومضايقه ممكن بنعمل له ليزر. بس طبعا علاج البهاق بيعتمد على فلسفه علاج البهاق، هو الطبيب عاوز ايه وحاسس جوه بايه، لان ممكن جدا يجي طفل عنده بهاق في وشه وعنده 6 7 سنين وطلع في وشه بقعتين، وما بعد احنا بالعكس بقى مش بنعمل له ليزر وما بنقولوش اقعد في الشمس، بنقول له ابعد عن الشمس ونهرب منها، وبنديله واقيات من الشمس، بنديله علاجات مضاده لتغيير المناعه، بننشط تكوين اللون تاني بيرجع يخف تاني. والحالات دي على فكره من الحالات الكثيره اللي بننجح في علاجها بشكل واضح جدا جدا جدا. بعكس بقى طبعا علاج الحالات البهاق اللي هي بتطول منتشره في الجسم بقى لها كتير، عدد المناطق المصابه اكتر، المسطح المصاب اكتر، العيان خد علاجات كتيره متكرره، يعني كل مره يروح لفلان يقعد يتعالج معاه شويه وبعدين يزهق ويروح لفلان ويعالج ويقعد مع نفسه يعالج، ما يكملش العلاجات الى اخره. بنجد ان الحالات دي تبقى اكثر صعوبه في العلاج. هي دي اللي ممكن نلجا لها الى ان ننقل الخلايا لما تكون منطقه محدده ومش مستجيبه خالص للعلاج، ننقل الخلايا من حته ما فيهاش
مرض وبننقلها في المناطق اللي هي مصابه زي زراعه الخلايا، والعين بيخف ويتحسن بشكل جميل يعني. ودي اللي بنستعملها ليزر اوقات غير العلاج الضوئي اللي هي الكبيره اللي بنتكلم عليها كتير دايما.